كبره تكبير الله كبره تكبير الله كبره تكبير تكبير هذول براهنوا عليهم رايحين ينسوا، هذول هم رايحين يضلوا شوكة جيوبكم ليوم القيامة. هاي هي اطفالنا، هم هذول املنا في الله، هم اللي رايحين يكسروكم ويكسروا شوكتكم. لن ننسى لن ننسى لن ننسى، لو مات الكبار لن ننسى الصغار. ستعود فلسطين من النهر للنهر حرة عربية غصب عنكم، عنكم معاكم.